ب 2000 جنيه انك تولع لي الكوبايه دي كده، نصها بس اللي يولع والنص التاني ما يولعش. ازاي يعني؟ زي السكر في الشاي. بص احنا كده ولعنا، ايه اللي هيحصل دلوقتي؟ هتولع الاخر. هتولع للاخر. انا عايز بقى النص بس اللي يولع والنص التاني لا. ايوه بص زي السكر في الشاي. اطفي. هتولع اهي. بص كلها ولعت اهي. بص كلها كانت هتولع. انا بقى عايز نص بس اللي يولع والنص التاني يفضل سليم. سهله. ازاي بقى سهله بقى؟ قول لي ازاي سهله. 2000 جنيه يا ابويا. طب معلش 4 طيب يا عم، هم 2000 جنيه اللي معايا. يلا بعد اذنك. هتتحداني ولا لا؟ نصها. نصها بس اللي يولع. طب عايز ميه. طب ميه؟ يعني عامله لك دي نص ميه؟ حاضر. هتشرب يعني؟ هتشرب ولا ايه؟ مش فاهم انا. حاضر. ما تشوف اخرتها معاك يا ابويا.